وبركاته. معكم مهندس في مقطع جديد، واليوم هنشوف كلاب خطيرة في العالم. اوكي، خلينا ننقص الصوت. اوكي شكلي اوكي، اعطينا ترتيب، اشتراك في القناة. اوكي الديسكربشن حنقولها. دقيقة نعيد المقطع لأني ما ركزت. على الإنسان وكذلك على باقي الكائنات الحية. وصل الأمر لمنعها في بعض الدول، وهذا ما سنشاهده في مقطع اليوم. لهذا استعدوا جيدا لمشاهدة أخطر 10 كلاب ممنوع امتلاكها في كل دول العالم. هيا لنبدأ. والتي تفضل الهجوم على أي شخص دخيل دون أي تردد. ويقال أن الأصل من هذه الفصيلة يعود إلى المحاربين الرومانيين من الكلاب الذين كانوا يتمتعون بقدر كبير جدا من القوة والشجاعة. تضغطون على زر اللايك والاشتراك إذا ما كنت مشترك، هتنور القناة معانا. في طريقة شو اسمه الاشتراك وتفعيل جرس الإشعارات وعلى الكل. من الفصائل الممنوعة في العديد من الدول حول العالم بسبب خطورتها وشراستها. ثانيا، كانغال. يعتبر هذا الكلب المتوحش من أخطر الكلاب حول العالم، ويقول الكثير من الخبراء أنه لو وقف على الأقدام الخلفية له سوف يشكل خطرا كبيرا جدا على أي شخص يحاول الاقتراب منه. وكثيرا ما يستخدم في أعمال الحراسة، ويقال أنه قديما كان يستخدم في صيد الأسود والخيول، وبالرغم من أنه يستخدم في العديد من الدول في إفريقيا إلا أنه في الدنمارك محظور دوليا. اوكي يا اخوان، كلب. ثالثا، ماستين توركو. يعتبر من أقرب الفصائل إلى فصيلة الكانغال، كما أنه يتفوق عليه في الحجم، ولكن لديه مظهر تهديدي، وهذا يجعله واحدا من الكلاب الخطيرة. رابعا، دوغو أرخنتينو. يعتبر هذا الكلب من الكلاب القوية جدا، ويحتاج إلى سيطرة فريدة من نوعها حتى يستطيع الهجوم على أي شخص عند إصدار الأوامر فقط، بالإضافة إلى أنه يتمتع بسرعة كبيرة جدا في الهجوم، وهي ما تجعله قادرا على اللحاق بأي شخص أو أي حيوان آخر بكل سهولة، حيث أنه كان يستخدم قديما في صيد مختلف الحيوانات، وهذا يعني أنه يحتاج إلى تدريب لفترة طويلة وبطريقة خاصة. وبسبب هذه الخطورة الكبيرة التي يشكلها هذا الكلب على الأطفال. اوكي يا اخوان، فهمت انه هذا الكلب محظور كثير، يعني خطير بشكل لا يوصف. اوكي خلينا نشوف الاسامي حقتهم. كونكورس، كانغالا، دوغو ارجنتينو، بريزا، كانيريتيو، باندو، ماستير، البيتبول من أخطر الكلاب اللي في العالم. لا، وكذلك أفراد العائلة. يعتبر واحدا من الإمبراطوريات القديمة كان يستخدم هذا الكلب في الدفاع عن الكثير من الأشخاص، وهذا ما كان يجعله واحدا من الكلاب القوية التي لا تعرف معنى الخوف، كما أنه يستخدم في الكثير من عمليات الصيد بسبب السرعة التي يتمتع بها. وفي هذه الأيام يحتاج إلى تدريب من نوع خاص حتى يستطيع أي شخص تربيته، لكن بالرغم من ذلك إلا أنه يعتبر ممنوعا في ماليزيا. سادسا، بريسا كاناريو. يمتلك هذا الكلب فكا قويا جدا يجعله قادرا على الارتفاع في الهواء عند القيام بعض أي شخص. يصل وزن الكلب إلى 60 كيلوغرام، وهذا ما يعني أنه يشكل خطورة. طبعا نعرف معلومة واحدة عن هذا الكلب، إنه يعني يمديه يتسلق الجدران. خطأ يا أخوان، مرة رهيب، كبيرة جدا على أي حيوان آخر يقترب منها. كانت تستخدم هذه. هو إذا بدك تشتريه لازم تضغط اوكي يا اخوان، خلينا نخلص. فصيلة في العديد من المعارك بين الكلاب، إلى أن تم منع مثل هذه النشاطات العنيفة، وهو يعتبر واحدا من الكلاب الممنوعة في العديد من الولايات المختلفة. نعم. داخل أمريكا، كما أنه ممنوع في أستراليا وكذلك إيطاليا. ما بعرف شنو. سابعا، باندوغ.
يستطيع هذا الكلب القيام بعمل العديد من الأشياء بكل سهولة، حيث يقال أنه قادر على الجري على الجدار، لا، وهذا ما غلطت في الكلب الثاني، هذا اللي قادر يسرق على الجدران. إلقاء القبض على أي شخص بسهولة كبيرة. ويقال أنه في الولايات المتحدة الأمريكية كان يحاول الكثير من الناس الحصول على كلب قوي عن طريق تزاوج العديد من الفصائل المختلفة من الكلاب حتى نتج لنا هذه الفصيلة. من المعروف أنه واحدا من الكلاب التي تغير على مالكها، ولهذا لو تم تربية هذا الكلب مع أي حيوان آخر فبكل تأكيد سوف يشكل خطرا كبيرا على هذه الحيوانات. ثامنا، ماستن نابوليتانو. بالرغم من قوة هذا الكلب إلا أنه حصل على لقب أقبح كلب حول العالم، وذلك بسبب الجلد الكثيف المتدلي من الوجه في مشهد غريب جدا. ويقال أن هذا الكلب له قوة وشجاعة فريدة من نوعها، كما أنه يعتبر واحدا من الفصائل الممنوعة في سنغافورة ورومانيا، وكذلك العديد من الولايات التابعة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. تاسعا، البيتبول. هو واحد من أشهر الكلاب حول العالم، وهو يمتلك فكا قويا جدا وقادرا على اللحاق بأي ضرر لأي. يعتبر واحدا من الفصائل الممنوعة في سنغافورة ورومانيا، وكذلك العديد من الولايات التابعة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. تاسعا، البيتبول. هو واحد من أشهر الكلاب حول العالم، وهو يمتلك فكا قويا جدا وقادرا على اللحاق بأي ضرر لأي شخص، ولهذا يعتبر من الفصائل الممنوعة تربيتها في أستراليا وكولومبيا وماليزيا وكذلك نيوزيلندا والعديد من البلاد الأخرى، حتى أن الكثير من الناس يعتبرون البيتبول واحدا من الأسلحة البيضاء القادرة على قتل أي شخص، ولهذا فهو يحتاج إلى تربية ورعاية وتدريب من نوع خاص حتى لا يتسبب في مقتل أي شخص. وأخيرا، باستور بيلغا. يعتبر المالينو البلجيكي واحدا من أشجع الكلاب حول العالم، كما أنه معروف بالولاء وإطاعة الأوامر، لكن يتساءل الكثير من الناس عن الفرق بين هذا الكلب وكلب الراعي الألمانية. يقال أن هذه الفصيلة تختلف عن الفصيلة الألمانية في أنها تتميز بعظام أكثر مرونة، كما أنه لديه رد فعل أسرع من الكلب الألماني. ويعتبر هذا الكلب واحدا من الكلاب الجيدة في التعامل مع الأطفال، وهو يعتبر واحدا من الفصائل التي يمنع تربيتها دوليا في جزر برمودا. أصدقائي، ما هي أكثر فصيلة من هذه الكلاب تتمنى امتلاك؟ خلاص خلصنا. نعم، المقطع عجبكم لا تنسون اللايك والسبسكرايب يا إخواني، ومع السلامة.